قاعدين نتقهووا في Café Royal pour changer un petit peu. نديرو قهوة. ولا DZ حبيت نقول لكم الله يعطيكم الصحة كاع اللي يحطوا لي تعليقات. شفتوني des fois كي نكون مdéplacé كيما هكا déjà ما كاش ال réseau في الطريق وما نبغيش répondre على واحد، واحد ما répondيش عليه، فاهم؟ كي répondre على tout le monde، انا ما بقيتش répondre على واحد، واحد ما répondيش عليه. شراهم هذوك les alcooliques الله يحفظ عليهم. نتقهوى هنا في هاد القهوة هادي هنايا، بدلو شوية وفيها gâteau Café Royal شوية. بسبوسة les tartes هذا نبقى الحبة التالية تعاونك كرك خويا. الحبة التالية كيبان لي تعمر يعطيني les cups. عندكم les cups؟ les cups كاين cups ستاربكس. les cups اللي قلت لي هذا هذا cups ديالي في طاس، عطيني وحليب وحده واه séparé واه يحاول لي هكا تعاونك. السلام عليكم. ça va هنايا قهوة خفاف. ايوا نعطوها قاعدين في الحالة معانا. هذا كندمت لي درت تريكو ماشي غليظة، mais نقول نقعد غير بالتريكو تاع الصيف راك فاهم، لما كنت الطقس دافي. هذا من الأرقى hôtel Royal parmi les hôtels les plus chics في مدينة وهران. هنا بدلو شوية وهران صباحا، حنا مرة يسترزق. صبحت نتجاوب لزت مازال بغينا نولي نرقد معايا وانا شنو نرقدو كاع غير الجري الجبيد الجري. قلت لكم درنا petit tour خفاف الصباح هكا باش نشوف شي كاين ما كانش. صحيت خويا الحب. صحيت petit café au lait. انا السكر ما نديرش. hop hop بسم الله. بس خلاص حط لي سكر خويا. اصبر واحدة زوج ثلاثة أربعة يا مبرر جابر direct نديرهم هنا باش من واحدة كرواسون. بسم الله. لا من هنا نحطوها direct مورافا. طلعوا هذوك السوبرات نديرهم petit tour après نولو la Bastille. كأس العالم هذا. قهوة، نديرو شوية سكر العود. حط لي 4 سكر يا محاين. زعما كون جيت ندير هادوك زوج ولا 3، كاين اللي يدير 3 سكر. شوالا ولا فيها carbs. ولات هذيك اللي يجي قهوة بودر عيانة تمرضك، هذه تزيد تمرض والله. Carbs c'est la meilleure قية. Ça fait plaisir. Oh, كي غاية magnifique. تستبنى راك فاهم تاع قبيلات والأهمية هذاك اللي قلت عطيها لي ليش تمرض دير لك الوجع راك فاهم. قهوينا رانا قرب الطرام. نهار محاينك دافي اش هذاك دروك تأمني. دخلت والله حاشاك دخلت sanitaire، قلعت داك التريكو هذاك درته في ال sac à dos تما كان حمان، ماشي حمان زعما حال دافي، ما نقدش وليت ما نقدش الحمان. هي راني درك غير تريكو تاع الصيف اخويا. جاي قال لي هذاك قلع تريكو هنا هذا هذاك كاع بيسا يقول قاص حوايجه سايد فيها كواغطه فهمت. كي دير بالكم شري ticket ولا نقول لهم عطوني ticket. هما les contrôleurs راهم واقفين ليا. هيا راح نشرو ticket on donne l'exemple. ما هي normalement عطيني ticket. نضحكو bien sûr. Eh oui. ضحكني ال commentaire تاع امال منال منال امال منال. قالت لي راك déjà في وهران؟ قلت لها مع شوماغر راني نطير، راني مع شوماغر منال. Avec Schumacher, tout est possible. Eh oui.